وهذني احلى group تحجال وشروال شكري ذهبي، هذا تحجاله وشرواله فولاذي. هذا الشكر الصحيح، من هو فرخ لازم يجي لبخ، مو يجي ابيض قبل فرخ، مو شكر يجي ابيض قبل. وهذا اصفر منقار ملوث كأنه لبني صاير، بس هو لونه فاتح حلو. هذا هم تحجال او شرال بعد في النسل. هاي العيون الطيبين نادي الذهب الاسود.